عمل جديد بالروح القدس، هوذا الكل قد صار جديدا. هللويا. عزيزي المشاهد، ابدأ يومك في هذا الصباح وانت بتقول هللويا يا رب، لأنك صالح، لأنك تصنع أمرا عظيما يا رب في حياتنا. عزيزي المشاهد، وأحب أشارك النهاردة معاك من رسالة اليوم في رسالة بولس الرسول إلى كنيسة كورنثوس الثانية. قال كده في هذه الآية عدد 16: وإن كنا قد عرفنا المسيح حسب الجسد لكن الآن لا نعرفه بعد. بولس الرسول أعلن إن احنا معرفتنا بالمسيح مش معرفة بحسب الجسد. ما معنى معرفتنا بالمسيح مش بحسب الجسد؟ يعني أنا ما كنتش مع المسيح وهو بيشفي، ما شفتش المسيح وهو ماشي على بحر الجليل، لكن أنا العمل ده تم فعلا. الرب يسوع كان بيمشي، كان بيشفي، كان بيتحرك لبيوت ويشفي نفوس كثيرة. أنا ما كنتش موجود، أنا ما كنتش موجود فيزيكال بالطبيعي بتاعي. وبولس الرسول أعلن دوت، قال إن كنا قد عرفنا المسيح حسب الجسد، لكن إحنا مش بنعرفه دلوقتي. قال كده إن كنا عرفنا المسيح حسب الجسد لكن الآن لا نعرفه بعد، لكن نعرف الرب بحاجة جديدة، بأرواحنا بقلوبنا. عزيزي المشاهد، وانت بتغمض عينك وانت بتسمع هذه الرسالة وانت بتقول له رب أشكرك لأنك انت موجود في حياتي، انت تعرف المسيح. وأي شخص مولود ولادة جديدة أول ما بيقعد بينه وبين نفسه بيبقى شايف الرب جواه، شايف عمل الروح القدس، شايف ان الكلمة ادت له اعلان على الرب. الروح القدس اعلن جواه على الرب يسوع. ونفس الحكاية عشان كده بولس الرسول راح قال بعديها إذا إن كان أحد في المسيح فهو خليقة جديدة، الأشياء العتيقة قد مضت هوذا الكل قد صار جديدا. يبقى زي ما إحنا في المسيح بقينا خليقة جديدة، خلاص الوقت إن أنا عارفه بالجسد ما كنتش عارفه بالجسد لكن أعرفه بروحي. بولس قال كده في مرة ذاك الذي أعبده بروحي. عزيزي المشاهد، وإذا كنا المسيح عرفناه كذا، أنت ينبغي أنك أنت تدرك هذه الحقيقة التي لك في المسيح يسوع. أنت خليقة جديدة. إيه اللي بيتحكم في حياتك؟ أنت إيه اللي تعرفه عايز تشوفه في حياتك؟ أنت منتسب لحاجة على المدى القصير اللي هو العيلة بتاعتك، الفاميلي بتاعتك، جيناتك. أنت واخد جينات من عيلتك، طويل قصير، شكلك ايه، مش الجينات بتاعتك حملت من العيلة بتاعتك اللي انت عايش فيها، الاب الام الاجداد. وممكن دول ايضا زي ما ادولك اشكال ادولك حاجات، ادولك في ناس جات لها لعنات بسبب العيلة، في ناس جات لها امراض بسبب العيلة. بس انا عايز افصل نفسي. عزيزي المشاهد، اليوم اللي انت بتسلم حياتك فيه للمسيح انت بتوقف دوت، انت بتوقف اي التصاق بالعيلة اللي كانت من خلال جينات. يمكن واخد جينات لكن ارواحنا بتعلن حاجة واحدة بس، بتعلن ان احنا في المسيح خليقة جديدة. الاشياء العتيقة اللي انا كنت عارفها في الجسد، اللي انا كنت عارفها في اجدادي، اللي انا كنت ملتصق بيها في عيلتي، مش هتأثر عليا. الأشياء العتيقة قد مضت هوذا الكل قد صار جديدا. وقال هذه الآية العظيمة إذا كان أحد في المسيح هو خليقة جديدة. أعظم رسالة إنك أنت ما تشوفش إنك أنت منتسب لأني عائلة في حياتك. العيلة سبت لك إيه؟ سبت لك هم، جايبالك خوف، جايبالك نجاسة، جايبالك إن أنت طلعت بتشرب الكحول، طلعت السجاير هي عاملاك عشان عيلتك كلها كده. لكن الوقت اللي انت سلمت فيه في حياتك المسيح، الاشياء العتيقة قد مضت هوذا الكل قد صار جديدا. رسالة مفرحة لكل شخص بيسمعني، ايا كانت عائلتك، ايا كانت اجدادك، ايا كانت اللعنات جت على الاجداد، موتت الناس صغيرة، صابتهم بامراض، في خوف ماشي في العيلة، في قلق دايما انا ورثه في عيلتي، لكن أنا بقيت خليقة جديدة. قال كده لو المسيح عرفناه حسب الجسد الآن لا نعرفه بعد.
وانت نفس الحكاية. لو انت معروف بحسب الجسد ان انت فلان ابن فلان اللي العيلة بتاعتك فيها وفيها وفيها، اللي العيلة بتاعتك كانت فيها فقر، كان فيها مرض، كان فيها دايما لعنات، لكن الآن احنا خليقة جديدة، تقدر تتمتع بهذا العمل وتقول يا رب أشكرك، أنا منفصل عن العائلة الجسدية بتاعتي يا رب بسبب إن أنا بقيت في المسيح، أنا بقيت في عائلة الله، بقيت أنا الريفرنس بتاعتي، بقيت شايف موسى، شايف يشوع، شايف داوود، شايف الرب، شايف بولس، أنا في هذه العائلة. عزيزي المشاهد، أنت خليقة جديدة، أنت خليقة جديدة، كل ميراث المسيح هو ليكي. اوعى تصدق انك انت هتعيش تعبان بسبب العيلة كانت تعبانة، اوعى تصدقي انك انت هتبقى مريض بهذا المرض بسبب العيلة كان فيها هذا المرض. باسم الرب يسوع، يسوع على الصليب حط فاصل بيننا وبين كل ما هو في الجسد، عائلة الجسد، وبقينا خليقة جديدة. هاليلويا.